السلام عليكم شباب، كيف الحال والاحوال؟ عدنا بفيديو جديد عاوتاني. المهم معكم ايوب، وعندنا اليوم match reaction ديال مباراة القمة، مباراة الدق وما كاين غير هاك بالك، برشلونة واتلتيكو مدريد، صراع الصدارة اليوم. سوا الصوت الى عجبك الفيديو وشفتيه ودخلتي la chaîne وعجباتك، ما تنساش دير واحد like واحد abonner وشيري الفيديو باش نوصلوا لاكبر عدد من المتابعين ونوصلوا ان شاء الله ل 1000 abonnés الا ممكن. نخليكم مع الماتش. طلق الماتش دابا. او بابا بابا، اليوم عندنا ماتش ديال الصدارة كما قلت في الاول. so يا ربي شي تعادل شي تعادل بجوج هما يتعادلوا بيديروا باد المزيان. انا توقعي المباراة تنقولوا غالبا غتربح البارسا، لان البارسا تربح ماتشات كبار. هنا يتعادلوا، الفرق بيننا وبينهم نقطة، ما عندهم نفس النقاط، 38 نقطة 38 نقطة، حنا عندنا 37. donc الا تعادلوا بيديروا باد المزيان بيهنيونا. ها اللي قلت لكم، ضربه بودني. اتلتيكو صراحة فرقه اللي صعيبة، كنا لعبنا معاهم حنا في تيرانهم، هو الماتش اللي وقع فيه مشاكل وجلسوا شي 10 دقائق واقيلا ولا ما عرفت شحال، لان الجماهير بداو تيرميو شي حاجة على كورتوا، وتعادلنا في الاخر، كنا رابحين وتعادلنا حتى الاخر. رافينيا شي يدير هادشي كاع ما كان تيديرو مع الفرقة اللي غلباتهم. ماشي تفكر شنو سميتها بلاتي. 10 years later. ليغانيس، كاع ما كان تيدير هادشي هو مع ليغانيس. صافي البيت الدراري اللي بغى يتفرج، الدراري ما عندوش زعما ما لقاش منين يتفرج، غنخلي لكم lien تاع ديسكورد وتنخليه في ال description ديما. so مرحبا بكم الدراري، جي تفرجوا معنا في ديسكورد، نخلقوها نشطو نضحكو. peace. كي جاتكم بعدا الحسانه؟ كي جاتكم؟ ها ياك طالع ها ها فيها hors-jeu، ماشي hors-jeu. لا ماشي بيلانتي هاد الدراري، ما يمكنش كي بيدير ليها هو ضربه ليه في يجي هو، ما يمكنش حيدي تيقطعها. ناري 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 ناري، ما عرفتش فيرمين لوبيز ركبوا ليه السنة ولا مازال. ناري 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 ناري، صحابني بيت انا، والله الا صحابني بيت. واو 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 على feinte. اوه بيت، واو مشات مع الدراري غادية مع كره، حتى واحد ما قدر يحيد. صافي البارساويين دابا اليوم ما ينعسوش، بيدري احسن من بيت. يا ربي يقول لي غافي دار assist عالمي وراه يضرب هاد لي في رجليه. ما تفهمش لي انا هاد البارسا، الفرق اللي كبيرة عرفتي تبان لك ضعيفة قدام البارسا. ما تجيش ليغانيس ولا شي لاس بالماس اش دير ليهم. تمجنينه وحق الله، عرفتي تمجنينه هاد البارسا. اي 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 واو. اليوم البارسا جاية، شو جاية تنز، جايين شي يلعبوا، جايين تنزو، ها مقصرين وصافي. خاص اتليتيكو تماركي بيت ضروري باش يتعادلوا. احسن حاجة هي التعادل، يتعادلوا ويخليو لينا الصدارة حنايا. بارك مزيانه. اوف الله الله الله. خفاري من قدام. وا ما يسبقوش رافينيا. ما كان بيخت فاري، الله الا كان بيخت فاري. so هذا ما كان الدراري في الشوط الاول. صراحة البارسا بحال قلتي ديك 40 دقيقة هكاك تقريبا كانت حاكمه الماتش، ولا ديك 35 دقيقة كانوا كاع تقريبا الاستحواذ كله عند البارسا، هجمات عند البارسا، رافينيا دار كلشي. الهجوم ديال البارسا بحال قلتي متكامل، واخا ما كاينش لامين يامال. بيت زوين من بيدري. وهذا ما كان. تلاقاو في الشوط الثاني الدراري. ما تنساش ال like، ال like الدراري والشيرات وداكشي. واش الدراري رجعنا من بعد انتهاء الشوط الاول، فترة الاستراحة. so تطلق دابا ال centre 1-0 برشلونه. نشوفوا واش اتلتيكو مدريد غدير شي ردة فعل ولا مازال. او لا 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 لا، شوش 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 شوش، واش زقل الحمار. صافي الاتليتيكو غتمارك. تيقول لك اللي ضيع يقبل. اتلتيكو البارسا ضيعات دابا باش نربحو غدا حنا اشبيليا. يا ربي غنربحوها يا ربي. بلانتي هذا ولا شنو؟ وهذا يلاه داخل يا حسرة. طز. ما عرفتي فيتسيل راه مات ليه الحوت. عرفتي امتى كان تيلعب فيتسيل؟ يا مات فيفا 14. طا طا طا. بيدري سخون عليهم اليوم. واه بيت هذا، بيت ناري فين ضربات. ما بغاتوش الله، ما بغاتو كورة. واه فين حطها. واو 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 واو. ما بغاتوش الله، ما بغاتو بالله. يلا يلا الفاريز. هاي انت واحد تما، شوت انت. اوه ناضي ناضي دي بول. ماشي تنشجع الدراري الاتليتيكو، لا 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 لا، انا غير بغيت التعادل صافي. بغيت انا غير التعادل، ولكن شوف كانت باينة. عرفتي علاش بارسا ضيعات؟ عرفتي شي فرص ما يمكنش، تيقول لك تضيع كتشقى. زوينة زوينة، شوف تحطات ليه قدام ولقاها واجدة بحال كتجا ليه شي واحد. ندخل دابا اولمو وفيران. ويلي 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 ويلي. اوف جاب الله خرج هذا الدراري. اوه سيميوني تقل لهم الوسط والدفاع. اي اي صعب عليهم المأمورية. شبيه هالاند الدراري. اويلي اويلي على الحمار كيضربها. لا لا يا offside. اويلي اويلي. صافي رجع لكم ليفاندوفسكي ديال تشافي، صافي شقيتوها. اويلي يا ربي ما يماركيوش ما يماركيوش ما يماركيوش. ناضي بينيا ناضي بينيا. يلا هالاند. هالاند المصري هو هذا. شو قداش تيبان قدامو كاسادو. ناري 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 ناري. اوف الحمد لله الحمد لله. صعيبة هادشي، صعيبة هادشي ديال الأم، صعيبة. واه لا أوبلاك ما خرجش الحمار. ناضي ناضي ناضي. ناري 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 على باصات تيطلقو. اوه ناري ناري شحال عتقاهم هاد اوبلاك راه بزاف اصاحبي. واو هادي بزاف. وهاد الثانية ديال رافينيا. يا ربي ما ماركيوهاش، يا ربي ما ماركيوهاش. ناري ماركا الحمار. تفو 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 تالاخر. واه دابا ما عرفتش واش نفرح حيتاش البارسا خاسرة ولا نتقلق حيتاش مشى التعادل. واه خلاوها تعادل اصاحبي. واو واو كان الماتش غادي مزيان تعادل، ما يبقاو هما زايدين عندنا بنقطة، بينا نربحو غدا حنا اشبيلية. هادشي لا ربحنا نربحوها اشبيلية، بينا نفوتوهم بنقطة ويبقى لنا ماتش مؤجل بحالنا بحال اتليتيكو. دابا هربات عليك الاتليتيكو، لكن هاني البارسا خسرات. هاني البارسا خسرات ماشي مشكل. هذا ما كان الشباب، الى عجبك الفيديو ما تنساش واحد like واحد partage وواحد subscribe وشي commentaire. شوف commentaire الدراري نصحونا فيهم شنو اللي يعجبكم، شي حاجة نزيدوها، شي نصائح، شي افكار جديدة. وهذا ما كان الدراري، تحياتي لكم، love you all.